السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا طريقة تصليح خلاط عصير، خلاط الأوروبي من ماركة نوع كوك واركس. هذا الخلاط نوع عطلة، نوع خللة، لما نخليه بالكهرباء نريد نشغله ما يشتغل. زين، من نخليه بالكهرباء ما يشتغل. هسه راح نفتحه ان شاء الله ونشوف خلله شنو ونشوفكم طريقة تصليحه. بس قبل كل شيء اللي ما مشترك بقناتي خلي يشترك بقناتي وسوي اعجاب للفيديو حتى استمر بتنزيل مقاطع. ابقوا وياي ان شاء الله. اول شيء راح نفتح الجك. فتحنا الجك، نفتح البشارة. وطريقتين نفتح بشارة. هاي البشارة سنها عكس، يعني عكس البرغي. البرغي يفتر اتجاه كل برغي اتجاهه عكس، عدل، يعني يمنى يضب يسرى ينفتح. بس هذا بالعكس، يمنى يفتح ويسرى يضب. فهاي الطريقة. المهم عرفنا هسه السنة شلون، ونجي على الطريقة. اكو طريقتين. اما نفتح هذا الغطاء، زين، نفتح هذا الغطاء، نلزم المروحة من جوا، نفتح هذا، قلنا هو سن عكس، يعني ينفتح سن يمنى باتجاه اليمنى ويا اتجاه عقرب الساعة ينفتح. نخلي فدر نفيس على المروحة فشي حتى نلزمه. واكو الطريقة السهلة اللي هي أنا شلون أفتح دائما، قلنا هو هيك ينفتح، ما يحتاج لا نخلي الدر نفيس من جوا ولا نلزمه من جوا. طريقة كلش سهلة. نخلي هذا الدر نفيس هنا عدل مربع ما يهم، نضربه ضربة باتجاه عقرب الساعة باتجاه اليمين. خلاص انفتح مثل ما شفتوا. طريقة كلش سهلة. زين، فتحنا المروحة. بالنسبة هاي العصارة اللي هاي الخلاط العفو، براغيها نجمة. البرغي مالتها نجمة، يعني اني مراهم هذا درنفيس، اني مراهم الترهيم نجمة حتى هي فتحة. ما لقيت درنفيس، يعني لقيت نجمة بس ما لقيت هيك على شكل درنفيس وبعمق. نفتح البراغي ثلاثة. لازم اشغل الضوء لين شوية مكان البرغي عمق بي ما يبين. خلاص فتحنا البراغي، فتحنا الجهاز. زين، زين. هاي البراغي ثلاثة فتحناهن. خلي البراغي هنا.
هسه فهسه اول ما نبدي نفحص انباع الماطور ظاهريا، الماطور ظاهريا نظيف، يعني ماكو آثار حرق بالكويل أو بالأرميتر. أول شي نفتح أذن الكلبشات قفيصين عندنا، نفتحهن زين. أول ما نروح أول نقطة، واللي هي نقطة ضعف كل جهاز كهربائي. كل جهاز كهربائي خصوصا بالأجهزة الحديثة أكو فيوز حراري. صفحة واحدة من الكويلات بها فيوز حراري. هذا الفيوز الحراري واحدة من الصفحات أكو، بس بهاي الصفحة أكو فيوز حراري. أول شيء أول ما نقوم نفحص الفيوز الحراري، أشوفه يشتغل ولا لا. هاي كهرباء سيرس فحص، خلي واحد هنا. الفيوز الحراري شغال يشتغل زين. راح نرجع العازل على الفيوز ونكبسه بالكلبشات. زين، نجي الخطوة الثانية، راح نفحص الماطور. شو راح نفحص الماطور؟ راح نفحص هذا واير، واحد من الوايرات، وهذا الثاني هنا موصل. راح أول شي نوخر هذا العازل مال واير الصفحة الثانية، نفتح شوية بس على قد فحص. نجيب الفحص، نخلي هنا. الماطور شغال 100%، ماكو أي مشكلة، معناته الماطور شغال كامل، لا أكو مشكلة بالفحمات ولا أكو مشكلة بالفيوز. هسه ايش نجي نفحص؟ نجي نشغل الوايرات مال الجهاز. بالكهرباء زين. ونشغل الجهاز ونضغط المايكرو سويتش. هذا هو الخلل، خلل واضح هنا. الخلل نتيجة هذا الخلل المايكرو سويتش، الليط مال المايكرو سويتش واحدة من الليط صاير بيها مرونة، بحيث من نضغط نخلي الجك. احنا من نخلي الجك قلنا يضغط هاي الدقمة زين، فمن نضغط الجك مدى يضغط السويتش مال المايكرو سويتش حتى يطبق البلاتينات ويشتغل. هسه ايش راح نسوي؟ راح نعزل الكهرباء، نضغط البلاتين،
حتى بحيث من ندفع الجهاز من جوا من نركب الجك يطبق على البلاتين ويشتغل بصورة صحيحة. زين، راح هذا نتيب هذا الواير، وخرنا شوية من العازل للفحص. زين، ايش راح نسوي؟ قبل كل شيء اول شيء راح نشد الوايرات، البراغي العفو. زين، راح نشد البشارة او الدشلي، نشغل الواير، نركب الواير حتى نفحص. هسه من نشغل ندفع المايكرو سويتش يشتغل الجهاز. راح نركب الجك، ركبنا الجك، هذا الجهاز اشتغل مثل ما تشوفون قدامكم. الحمد لله اشتغل. طريقة تصليحها كانت كلش سهلة، والسبب نتيجة ان البلاتينات مال المايكرو سويتش صار بيهن مرونة، بحيث من نقعدها من تنداس المايكرو سويتش الليطين يبقى هيك مسافة بيناتهن ما يطبقن. فهذا هو السبب. خلاص، لا تنسون اشتراككم بقناتي وسووا اعجاب للفيديو، وان شاء الله مستمر وياكم بتنزيل المقاطع. شكرا لكم، مع السلامة.